السلام عليكم الاخوان، مزيانين بخير هانيين. غندير الاخوان هاد الفيديو اللي عنده شي نصيحة، شي واحد مجرب اخوان، شي المهم هكا نقولوا شي عشوب ولا شي حاجة نديرها. هادي من البارح في العشية لدابا حتى الراس ديالي كيحرق والشقيقة وفهمتي، ومن الراس ديالي المخ من الداخل كيضرب هكا فهمتي. المهم مشيت في الصباح للشغل الخدمة، جيت ما حسيتش بالنهار حتى كيفاش كاز، المخ ديالي ملاهي غير مع هذيك الحريق اللي فيه فهمتي. وجيت لهنا للبلايصه هادية مريح. دابا حاليا واقيلا شي قريبه 4، هنايا في القهوة واحد البليصه غير هنايا المهم في الحومه، صافي مريح مريلاكسي مع الدماغ ديالي. اقسم بالله الا الراس ديالي كنحشي بها الاخوان، اقسم بالله. عرفتي شنو انا نعمل؟ نطلع للدار دابا نمشي نشري شي دواء ديالاش بعدا، ما عرفتش راسي شنو فيا، غير راسي كيحرق من الداخل. ماش دوشت وخرجت ولا شي ماكله ولا شي هوا ضربني، والله ما فهمت والو. والله الا المخ ديالي من الداخل فيه شي 13 كيلو كيحرق اقسم بالله الاخوان. المهم اللي عنده شي وصفه ولا شي حاجة، المهم شي تجربه ينصحني بها الاخوان، الله يرحم الوالدين شي حل. اقسم بالله العلي العظيم لا الراس ديالي اللي مقسوم على جوج يحرق وشي بلوطه ولا شي سخط. المهم من هنايا من البلاصة ديال العقل جوج شحال الشقيقة اقسم بالله كضرب جوج باينة والله. والحمد لله على كل حال. المهم الاخوان اللي عنده شي حل يخليه لي في ال commentaire، والله الا اللي عنده شي حل يخليه لي تما، شي وصفه شي دواء شي حل، ولا عنده شي تجربه، ولا غير هذيك تما غير دايزه ماشي شي حاجة كبيرة. والله لقانا هاد المعوده ما عنديش اقسم بالله. المهم الاخوان تهلاو في راسكم. المهم اللي عنده شي حل الاخوان يخليه لي في ال commentaire، والله ما لقانا نهضر اقسم بالله.